بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. موضوعنا اليوم بدنا نحكي عن اليونتس. هاي من المحاضرات جدا مهمة، ركز معي كثير. في البداية، إيش يعني يونت؟ يونت يعني خلينا نحكي وحدات قياس. طيب جميل، حكيت لك هنا تعلم الفرونت اند، حكيت لك هنا 10 بكسل. البكسل إحنا أخذناها في المحاضرات السابقة، وهي جدا سهلة، نقول له 10 بكسل. واضح صح؟ أكيد انتبهت وأنت بتقرأ في المقالات إنه في وحدات قياس ثانية، وهاي اليوم إن شاء الله بدنا نشرحها كلها بالتفصيل. قبل ما أشرح لك فكرة وحدات القياس، بس بدي أذكرك بطريقة بناء صفحة ال HTML. صفحة ال HTML في عندنا تاج اسمه HTML. داخل تاج ال HTML في عندنا head وفي عندنا body، صح؟ لو سألتك هسه السؤال، مين الأب ومين الطفل؟ فراح تحكي لي أكيد ال HTML هو الأب، والهيد والبادي هم الأطفال. برافو عليك. هسه لو حكيت أنا هنا تعلم الفرونت إند وحكيت له 1 اي ام، ما معنى 1 اي ام؟ أول شغلة بدي أحكي لك إياها إنه الاي ام هي بتاخذ حجم الأب. شو يعني؟ بحكي لك هنا إنه في عندنا قاعدة بسيطة، وهي ال HTML. شايف ال HTML هاي؟ الديفولت إلها كسايز فونت سايز 16 بكسل. يعني إذا أنت كتبت أي تكست داخل صفحة ال HTML، الديفولت إلها 16 بكسل. طبعا اكيد اذا اخترت الهيدر 1 والهيدر 2 او الهيدر 6، اكيد راح يكون الفونت سايز لهم اكبر. لكن لو كتبت مثلا باراجراف او كتبت اي تكست بدون ما تحط له عنصر، حيكون الديفولت دائما الفونت سايز 16 بكسل. طب شو الفائده؟ شو فهمنا يعني؟ بحكي لك هون الاي ام هو مرتبط بالبيرنت. كيف هي مرتبط في البيرنت؟ يعني مثلا مش قلنا هسه ال HTML هي الاب لكل الصفحه؟ هتقول لي صح. مش قلنا ال HTML 16 بكسل؟ هتقول لي صح. معناته الواحد اي ام تساوي 16 بكسل. طيب ليه؟ لانها هي مرتبطه مع الاب. في الحاله اللي احنا فيها الباراجراف، اعتبر لين فرونت اند هي باراجراف موجوده جوا البادي، فالاب لها في الحاله هاي ال HTML، وقلنا ال HTML 16 بكسل. طب لو حكيت 2 اي ام، برافو عليك، 16 زائد 16 32. برافو عليك. فهمت الفكرة؟ يعني الاي ام هي مرتبطة مع البيرنت، وكل ما زودت الرقم كل ما ضاعفت الرقم الموجود في الاب. الاب هسه عندنا الديفولت 16، حكيت له 1 اعطاني 16، حكيت له 2 اعطاني 32، وهكذا. اذا لسه مش فاهمها عادي، لسه حشرحها كمان مرة، خليك بس معي. في كمان شغلة ثانية، وهي اسمها 1 ار اي ام. خلينا نحكي الرب. ايش فكرتها؟ ار اي ام تحكي لك انه انا مشبوكة مع ال HTML. وهون ركز انه ما جبت لك سيرة البيرة، صح؟ ال HTML قديش الفونت سايز إلها؟ 16 بكسل. متأكد هسه راح تحكي لي الأمور دخلت ببعض وأنا مش فاهم. الموضوع جدا بسيط. اي ام هي مرتبطة مع البيرة، 1 ار اي ام هي مرتبطة مع ال HTML. ما حتقول لي الثنتين 16 بكسل في الحالة هاي؟ حقول لك صح. ليه؟ لأنه أنا مثلا الواحد اي ام اللي هي خلينا نحكي الباراجراف، أنا مش حاطها جوا اب. كيف يعني جوا اب؟ طلع معي. انشأت ديف او سكشن داخل البادي، وحكيت له الفونت سايز لك 20 بكسل. لو حكيت له مثلا layer front end 1 اي ام، تذكرت شو حكيت عن الاي ام؟ هي مرتبطه مع الاب. في الحاله هاي مين الاب؟ ال HTML ولا السكشن انا انشاته داخل صفحه ال HTML؟ برافو عليك، يا السكشن او الديف، يعني حسب تصميمك. مش حكيت له انا فونت سايز 20 بكسل؟ معناته 1 اي ام كم بتساوي؟ مين الاب؟ هي الاب قد ايه؟ 20 بكسل. طيب لين فرونت اند، حكيت له 1 ار اي ام. تذكر شو حكيت؟ قلت لك الار اي ام ما إلها دخل في البيرنت، هي مشبوكه دائما مع تاج ال HTML. فمعناته قديش التاج ال HTML، او خلينا نحكي الديفولت سايز للصفحه كلها قديش؟ 16 بكسل. اتمنى تكون الفكره صارت واضحه. نعمل ملخص سريع عشان تكون امورها سهله وبسيطه. الاي ام هي إلها علاقه في البيرنت، يعني بتشوف قديش حجم البيرنت. مثلا حكي له فونت سايز 20 بكسل، واحد معناته 20 بكسل، اثنين معناته 40 بكسل، ثلاث معناته 60 بكسل، وهكذا. اما واحد ار اي ام هي مرتبطه مع ال HTML، والديفولت لل HTML 16 بكسل دائما.
فتعالوا نطبقهم مع بعض عشان تفهم الفكرة 100%. أنشأت لك فولدر جديد 28 يونت. في عندك هنا index.html. جميل. في الاندكس في عندك انت h1 وفي عندك باراجراف وفي عندنا section بعطيه كلاس ليفل 1 وفي جواته unordered list. جميل جدا. لو رحنا هسه على الستايل راح احكي بكل بساطه margin 0 وبادنج 0. اول شيء راح نبلش فيه هي ال h1 والباراجراف، وانتبه انه ما في اب الهم، معناته الاب مين حيكون في الحاله هاي؟ ال HTML. وقلنا ال HTML الديفولت سايز الى 16 بكسل. هتحكي لي لا، طلع هون الهيدر 1 مش 16 بكسل، كثير السايز كبير. برافو عليك، لانه ال H1 هو اصلا له اعدادات ديفولت. لكن طلع الباراجراف 16 بكسل. رايت كليك انسبكت، وقف لي عليها. انا هسه وقف على الباراجراف، اقرا ثالث سطر بعد الكلام شو بحكي لك؟ فونت 16 بكسل. شفتها؟ معناته كلامي صحيح. لو جيت هون حكيت له باراجراف وقلت له فونت سايز 1 AM، هل راح يتغير؟ لا، لانه AM هي مرتبطه مع البيرنت، والبيرنت عندنا في الحاله هاي هي ال HTML، والديفولت لل HTML 16 بكسل. تعال نشوف، ما تغير شيء، 16 بكسل. لو حكيت له 1 REM، تعال نشوف مره ثانيه، طلعت 16 بكسل. ليه؟ لانه ال REM مربوطه مع ال HTML. فهسه في الحاله هاي يتصادفوا الثنتين زي بعض، انه ما في للباراجراف اي اب. خلينا نشوف الحاله الثانيه. في عندي انا هون سكشن كلاس ليفل 1، وفي عندي انا هون ان اوردر ليست. في البدايه مين الاب في الحاله هاي؟ للان اوردر ليست مين الاب؟ السكشن ولا الاتش تي ام ال؟ السكشن، صح؟ متفقين. طيب جميل. راح اجي هون بكل بساطه احكي له دوت ليفل 1، وهاي كل براكت. بعدين احكي له بوردر عشان يميزها بشكل اوضح 2 بكسل، خلينا نحكي داش، وبدي احكي هون بلاك. طيب جميل. بعد هيك بدنا نحكي بادنج، بدنا نعطي من كل الجهات 20 بكسل. سيفت، وبدنا نحاول نكبر شوي التصميم عشان نشوف النتيجة بشكل أوضح. ممتاز. لو جيت هسه وقفت على الاشتمال، شو حكى لي؟ 16 بكسل. انتبهتوا؟ ثالث سطر. طيب جميل. لو حكيت له هسه فونت سايز، وإذا حكيت له 1 EM، هل راح يتأثر إشي؟ لا، حيضل 16، صح؟ ليه حيضل 16؟ لأنه شاف هسه مين الأب لحد الآن. أرجع على الإندكس، السكشن مين أبوها؟ ال HTML، حتضل 16. طب لكن لو قلت له أنا مثلا هون خلي لي إياهم 20 بكسل، كيف يعني؟ يعني أي شيء داخل السكشن يكون الفونت سايز له 20 بكسل. لو انتبهنا هون صارت 20 بكسل، 20 بكسل، 20 بكسل. هسه داخل الليفل 1 مش في أنا عندي ليست ايتم، بتذكر اللي هي السودو كلاس فيرست تشايلد. شو راح أحكي له؟ راح أحكي له فونت سايز مثلا 3 AM. دقيقة، قبل ما أسيف حرجع هسه على الاندكس. هون راح تنتبه، موضوع جدا بسيط. السكشن قديش حطينا له سايز؟ 20. هسه الليست ايتم مين ابوها؟ السكشن. برافو. لما احكي له انا 3 AM، مش الاي ام مرتبطه مع الاب؟ يعني قديش؟ 60 بكسل مفروض. سيفنا واشتغل لحاله طبعا. خلينا نشوف هون قديش صار الحجم. بالضبط 60 بكسل. اتوقع الفكره صارت واضحه، صح؟ خليني اضيف لك هون دوكيومنتيشن. بحكي لك هنا 1 AM فروم بيرنت هي 20 بكسل، وحكينا 3 AM معناته 60 بكسل. طيب نتذكر كمان فكرة اللاست تشايلد. هاي كوبي، كنترول في، لاست تشايلد. هون بدي احكي له 3 AM. هون ركز انه ما في بيرنت، مباشرة على ال HTML. ال HTML 16 قديش راح تطلع؟ 3 اضربها في 16، برافو عليك 48. لو سيبت اجي اطلع هون على الجافا سكريبت، ممتاز 48 بكسل. معناته احنا هيك امورنا تمام 100%. المفروض انه بعد الحكي اللي شرحت لك اياه هسه انك صرت فاهم فكره الاي ام والار اي ام.
بحكي لك هون كل واحد REM بيجي من HTML 16 بكسل، 3 REM معناته 48 بكسل. أتمنى تكون الفكرة صارت واضحة. حتنتبه ودرس اليوم شوي كبير، فما تخاف إنه وقت كبير، لا هو جدا سهل، بس أقعد بفصل لك إياه بالتفصيل. خليك معي. هيك احنا خلصنا 3 وحدات قياس: البكسل، الEM، والREM. نيجي هسه للأسهل إشي عندي إياه وهي برسنتج. البرسنتج شغلة جدا سهلة، تعال نشوفها مع بعض. يعني من 100 عندي أنا سكشن، وهذا السكشن أعطيته فونت سايز 40 بكسل. بداخله في عندي باراجراف حكيت له لين فرونت اند واعطيته 50%. معناته قديش رح يكون حجم الخط؟ اذا قلت لك الاب ماخذ 40 بكسل، يعني البرسنتج نفس فكره الEM، وبقول لك صح، متعلقه في البيرنت. يعني هي 40 بكسل معناته 20 بكسل. يا سلام. واذا حكيت لك مثلا هنا 25%، كم مره عشان اوصل لل 100؟ بكل بساطه 25 و25 صارت 50، و25 و25 صارت كمان 50، هيك صاروا 100. يعني أنا بحكي له هات لي ربع بالمية، وأنا عندي 40، يعني اقسم ال 40 على 4، لأنه كم مرة عشان توصل 100؟ 25 و25 هي 50، و25 و25 هي كمان 50، يعني 4 مرات. 40 اقسمها على 4، 10. أتمنى تكون الفكرة صارت واضحة. هنطبقها عشان تكون أمورنا تمام. في الإندكس بدي أشغل السكشن الثاني واللي هو ليفل 2. جميل. راح أضيف الستايلات بشكل سريع، لأنه بتوقع صارت الأمور جدا جدا سهلة. بحكي له هنا مارجن توب 30 بكسل، سيف والله. هون بحكي له بوردر سماك 2 بكسل، دوت، نقاط، وبلاك. البادج 20 بكسل، والفونت سايز 40 بكسل. رجعت حكيت له مثلا هات لي أول طفل، فيرست تشايلد. ليفل 2 ليست ايتم فيرست تشايلد، قلت له 100%. ايش يعني 100%؟ يعني بدي اياها بالضبط 40 بكسل. مش راح يصير في فرق، لانه حكي الكل ياخذ 40 بكسل، لا، حاسك مش فاهم. انا مش حكيت هون للسكشن 2، هاي السكشن 2 مش حكيت الكل ياخذ 40 بكسل، فما استفدنا شيء. لكن لو حكيت مثلا 50%، اها، هسه راح تصير 20. هاي الفونت 20 بكسل. اكتب هون دوكيومنتيشن صح، 50 معناته فروم بير 40 بكسل، يعني حيكون عندنا 20 بكسل النتيجة. نعطي كمان مثال. بدي انسخها واحكي على اللاست تشايلد، بدي احكي له 75%. 75% هون كم تتوقع النتيجة؟ إذا قلنا إحنا الأب 40، 30 بكسل. كيف طلع النتيجة هاي؟ الموضوع جدا بسيط. أول شيء عندنا 40 بكسل، هتطلع النتيجة 30 بكسل. ال 40 هي الأب، وال 30 بكسل هي نتيجة ال 75%. أكيد هسه راح تسألني كيف طلعوا ال 30 بكسل؟ الموضوع جدا بسيط. مش ال 40 قسمناها قبل شوي على 4، تطلع يعني كل 25% 10. فأنا مش بحكي له 3 مرات 25%، يعني 25 25 25 هي 75%، يعني 30، صح؟ واخر 25 هي 10 بديش اياها، فقلت له 30 بكسل. اتمنى تكون الفكره صارت واضحه. نيجي هسه لاسهل شيء، اللي هي فيو بورد ويدث والفيو بورد هايت، ولا اسهل منها. تعال نشوفها مع بعض. الفيو بورد هي بكل بساطه بتحكي لك انا ما بيهمني الاب ولا بيهمني الطفل. طيب شو القصه يعني؟ انا بمشي انا على الويندو، على الشاشه كامل، شايف اللون الاحمر؟ يعني هي بتكون بالنسبه للشاشه. حلو. في عندنا اول شغله واحد فيو بورد ويدث، دبليو معناتها ويدث، والفي معناتها فيو بورد. يعني بتقول لك انا باخذ على عرض الشاشه. انت كون افرض انه عرض الشاشه 1000 بكسل، واحد معناته 1/100. حتقول كده احسبها صعبه، بقول لك بسيطه. ال1000 اقسمها على 100، ما قلت لك 1%. ال1000 اقسمها على 100 حيطلع 10، معناته ال1% هو يساوي 10 بكسل. حلو. نعطي كمان مثال. لو حكيت لك 4 فيو بورد ويدث، كيف بدي احسبها؟ نفس الفكرة. قلنا قبل شوي انه ال1000 اذا قسمناها على 100 حيعطيني 10، معناته ال1% يساوي 10. ال10 اضربها في 4،
تطلع 40. معناته الفونت سايز للباراجراف هاي 40 بكسل. أتوقع فكرة الفيو بورد ويدث صارت سهلة. خلينا نحكي هسه عن الهايت. وحكيت لك واحد فيو بورد هايت، نفس المبدأ. طول الشاشة 800 بكسل. كنا نحسبها ولا أسهل منها. 800 قسمها على 100، معناته كل 1% يساوي 8 بكسل. معناته هاي الباراجراف الفونت سايز إلها 8 بكسل. كمان مثال، قلت لك هنا 4 فيو بورد هايت، معناته 800 قسمها على 100 بيطلع 8 بكسل. كل 1% 8 بكسل. اضربها في 4 بيطلع عندك قديش؟ 32 بكسل. معناته الفونت سايز للباراجراف 32 بكسل. وهي هاي الفكرة بكل بساطة. تعال نطبقها عشان نفهمها 100%. تعال أول شيء نفعل آخر سكشن عندنا إياه، وبدي أضيف له ستايل. راح نسخها بشكل سريع. أنت محترف بالستايلات. هاي ليفل 3. حكيت له مارجن توب 30، بوردر، بادنج، والفوت سايز 40 بكسل. فصار هسه كلهم 40 بكسل. لو ناديت هسه على أول فيرست تشايلد، صرت هسه أنسخ بشكل سريع، لأنه بشوف إنه مو صارت سهلة بالنسبة لك. شو حكيت له؟ فونت سايز، يعني أول ليست ايتم الفونت سايز له 5 فيو بورد ويدث. الموضوع جدا بسيط. شوف معي، خلينا نشوف أول إشي قديش عندنا العرض. أطلع العرض فوق 600 610. خليها 600 بالضبط، يعني 600 ممتاز. 600 اقسمها على 100، قديش الواحد في المية بيطلع؟ 6. برافو عليك. الستة اضربها في 5، كم راح تطلع؟ 30 بكسل. برافو. هي الحكاية. هسه تطلع القوة. ايش القوة؟ الريسبونسيف. يعني كبرت الصفحة بكبر الخط، صغرت الصفحة الخط بيصغر، لأنه بيرتبط بحجم الشاشة. كيف أنا معك اليوم؟ مواضيع حلوة صح؟ وسهل لك الأمور. نيجي للهايت نفس اللي شرحت لك إياه فوق، نطبقه على الهايت. له هات لي آخر واحد في الثري اللي هو اللاست. قلت له بدي إياها 6 فيو بورد هايت. الهايت قديش يا صديقي؟ خلينا نشوف مع بعض. الهايت تقريبا 1080 بكسل. 1080 بكسل عندي أنا هيك الآلة الحاسبة عندي جهاز الماك. 1080 بكسل أقسمها على 100، معناته 10.8. ال 10.8 اضربها، قديش قلنا نضربها؟ ب6، معناته 64.8 اللي هي الفونت سايز. متأكد؟ بالضبط. طلع الفونت 64 بوينت. أتمنى أكون توفقت في طرح المواضيع. موضوع اليونت كثير كثير سهل، بس بده تركيز. أتمنى كانت الأفكار واضحة وسهلة، ونشوفكم إن شاء الله في المحاضرة القادمة، ويعطيكم العافية.